برضو خلوا بالكم دورة التبريد مش بتبرد بس، لا ده دورة التبريد بتعمل حاجتين، بتبرد وبتسخن. طب الله، طب ازاي؟ المفروض ان هي دورة بتبرد السائل عشان يبدأ يبرد المحرك كله وينزل من درجة حرارته. لا السلام عليكم واهلا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا. وزي ما انتم شايفين النهاردة معانا شرح لدورة تبريد محرك السيارة. طبعا ده شيء مهم جدا، لازم يبقى عندك حتى لو فكرة بسيطة، لو واقف جنب صنايعي ولا حاجة حتى تبقى فاهم الموضوع وازاي حتى تزود والكلام ده كله. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن كل مكون من المكونات، وهنحاول نعرض لهم صورة او فيديو بحيث ان يبقى عندك فكرة عن الموضوع. لو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا، كمبيوتر، بنتكلم في عربيات، كل حاجة. تابعنا للنهاية ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. طيب قبل ما نشرح المنظومة نفسها لازم تعرف انه دورة التبريد بتاعة المحرك في منها نوعين، في نوع مغلق وفي نوع مفتوح. طبعا اللي معانا ده المغلق، زي ما انت شايف. والمغلق بيعتمد في الاساس على القربة، وغطا القربة برضو ليه حكاية تانية هنتكلم عليه. بس طبعا بيعتمد، بدل شايف كده ان في قربة ومفيش هنا في الرادياتير غطا تاني، يبقى اعرف ان هي على طول كده دي دورة تبريد مغلقة. لكن لو لقيت مع القربة في غطا هنا هو بحيث ان انت ممكن تزود منه، يبقى دي دورة تبريد مفتوحة. دي كده كبداية. انا شايف واحد لسه ما اشتركش، انزل كده اشترك معانا واعمل لنا لايك واعمل لنا كومنت، وان شاء الله هنجاوبك على كل حاجة، بس انزل اشترك معانا. طيب تعالوا كده نشوف اول مكون معانا واللي كلنا بنشوفه في مقدمة السيارة، وهو الرادياتير. طبعا دوت بيبقى في الشبكة الأمامية ورا الشبكة الأمامية على طول في مقدمة السيارة. لما بتتحرك الهواء بيبدأ يعدي ما بين شرايح الألمونيا وما بين المواسير اللي بالعرض زي ما انتم شايفين. زي ما قلت لكم برضه هحاول اجيب لكم فيديوهات على الموضوع. الهواء بيعدي طبعا فيبدأ يبرد او يخفض من درجة حرارة السائل اللي موجود جوه المواسير ديت. ولو ما اتحركتش بيبقى في مروحة ورا ليها سرعتين، المروحة دي برضو بتعمل نفس الموضوع. بس طبعا لما تتحرك بالعربية الهواء بيعدي بسرعة كبيرة جدا، فبيبدأ ان هو يخفض درجة الحرارة اكتر. طبعا الرادياتير زي ما انتم شايفين بيبقى في الجناب في علب، لا الا معدن او بلاستيك. برضو العلب دي ممكن تبقى فوق او تحت، يعني ممكن يبقى فوق وتحت او في الجناب بحيث ان هي تبدا الميه تعدي من خلال العلب دي. تاني مكون طبعا من مكونات دورة تبريد المحرك، طبعا السائل ده مش اللي جوه الراديتير، بعد ما يبرد لازم ينتقل لكل اجزاء المحرك او لكل المنظومه. طبعا لازم يبقى في مجموعه خراطيم بحيث الخراطيم دي كلها تبدا تعدي السائل على كل اجزاء المحرك وكل اجزاء منظومه الرادياتير. فيعتبر يبقى كده اول حاجه الرادياتير نفسه والمروحة بتاعته، وبعد كده عندنا مجموعة الخراطيم اللي تبدأ توصل المجموعة كلها بعضها. طيب بعد كده عندنا طبعا شيء مهم جدا، ومتهيألي كنا المفروض نقول أول حاجة بس مش إشكال. طبعا القربة دي برضو هجيب لكم فيديو ليها. القربة دي في دورة التبريد المغلقة شيء مهم جدا، لأن دورة التبريد المغلقة بتعتمد في أساسها على الضغط القوي. كل ما كان الضغط قوي جوه الدورة دي بدأ إن هو يرفع من نقطة غليان المية بدل والسائل، سائل التبريد. بدل ما سائل التبريد يغلي مثلا عند 100 او 120، لا هيغلي عند 125 او 120 او الكلام ده كله. يعني كل ما كان في ضغط جوه الدوره بتاعه التبريد بدأ ان هو السائل ما يغليش بسهوله. طبعا هو ان شاء الله يعني هو مش هيغلي، مش هيوصل لدرجه الغليان، لانه هيبدأ يلف في الدوره كلها ويبدأ يبرد تاني ويرجع في جوه الراديتير. فالمهم يعني من الحاجات المهمة جدا، ولازم طبعا تكون محكمة، وأي تسريب فيها بيعمل مشكلة. وعلى فكرة الغطا لما بتيجي تشتري في دورة التبريد المغلقة القربة بتجيبها من غير غطا، لأن الغطا لوحده مشكلة. الغطا لوحده في حدود 85 جنيه أو حاجة، أو ممكن يكون غالي دلوقتي شوية. هوريكم برضو صورة للغطا نفسه. فالغطا يعتبر من مكونات دورة تبريد المحرك في دورة التبريد المغلقة، لأن الغطا بيبقى ليه صمامين، صمام بيفتح عشان يطلع الضغط الزايد، وصمام بيفتح عشان يطلع الضغط الزايد، وزرار بيفتح، وصمام بيفتح عشان يدخل هواء زيادة لو الدورة كلها محتاجة الهواء دوت. وبرضه هجيب لكم صور لكل حاجة بحيث يبقى عندكم فكرة عن الموضوع. طيب ده زي ما قلنا الرادياتير كده هو اول مكون. طب ايه الخراطيم اللي طالعه منه؟ اول خرطوم دوت الصغير اللي طالع دوت رايح للقربة، ده اسمه بيقولوا عليه طبعا باللغه العاميه اللي هو خرطوم الفايز. يعني ايه خرطوم الفايز؟ طبعا نتيجه للغليان اللي بيحصل او نتيجه لدرجه الحراره اللي بتحصل جوه الرادياتير،
العلب دي بيطلع فيها بخار. البخار دوت لو ما لقالوش حاجه يطلع فيها او منفذ يطلع منه، ممكن في اضعف نقطه في الرادياتير تبدا تنفجر او يبدا يعمل تسريب يعني. فعشان كده عملوا له الخرطوم ده. الخرطوم ده بيطلع فيه بخار الميه الزياده او بخار السائل الزياده، يفضل يمشي فيه البخار دوت لما يطلع. حتى معمول هو فوق اهو، لو مش معمول تحت. لو تحت يبقى في ميه، لكن فوق هيبقى في بخار. يبدأ البخار يطلع كده لحد ما يجي في القربة، يبدأ يتكثف على القربة ويبدأ يرجع يبقى مية تاني، ويبدأ يرجع يخش دورة التبريد كاملة. وبرضو خلوا بالكم هنا هو في واحد تاني، خرطوم فايز تاني هحكي لكم برضو عليه، او هقول لكم على خرطوم الفايز التاني. فيبقى الخرطوم دوت اللي في الرادياتير من فوق ده هو اللي مسؤول عن انه البخار الزيادة يطلع يتكثف جوه القربة، وبعد ما يتكثف يبقى ميه يرجع تاني جوه الدوره، وتبدا تلف الحكايه من اول وجديد. انا شايف واحد لسه ما اشتركش، انزل كده اشترك معانا واعمل لنا لايك واعمل لنا كومنت، وان شاء الله هنجاوبك على كل حاجه، بس انزل اشترك معانا. طيب برضو خلوا بالكم، دورة التبريد مش بتبرد بس، لا ده دورة التبريد بتعمل حاجتين، بتبرد وبتسخن. طب الله، طب ازاي؟ المفروض ان هي دورة بتبرد السائل عشان يبدأ يبرد المحرك كله وينزل من درجة حرارته. لا، في حاجات في دورة التبريد بتحتاج ان هي تسخن. الله، طب ايه هي؟ عندنا هنا هو حاجة اسمها البوابة، أو مشهورة عند المهندسين يقولوا الثروتل بادي. لما بتدوس على دواسة البنزين في حاجة البوابة دي فيها حاجة زي البوابة كده، هو بتفتح وتقفل، بتدخل هواء مش بتدخل بنزين. ده بيقراها الكمبيوتر، يقرا نسبة الهواء أو يقرا البوزيشن بتاعها أو المكان بتاعها، يقول لك دي مفتوحة مثلا بنسبة 6%، بنسبة 7%. على حسب ما هي مفتوحة يبدأ ان هو ينزل الرشاشات، تنزل بنزين على البساتم وتبدأ العربية تتحرك. فدوت بقى طبعا في بعض البلاد الأوروبية، طبعا العربية مصنوعة لكل الدول، مش مثلا لمكان حر او مكان بارد. فتبدا ان هو لما يدخل زي ما انتم شايفين في خرطومين اهو من ضمن دوره التبريد دي، البوابه معديين جوه البوابه في مسارات داخل البوابه. طبعا الهواء لما السائل ده لما يسخن يبدا يعدي داخل المسارات دي، فيسخن البوابه ما تتجمدش، لان في اماكن بتبقى العربيه كلها غرقانه في التلج. فلو جه دور العربيه تقريبا مش هتدور طبعا بسبب التلج او درجه الحراره، درجه البروده العاليه. فطبعا هي بتسخن الجزئيه دي، فتبدا ان هي تعمل تفتح البوابه بسهوله. وده طبعا ساعات بيعمل لنا مشاكل، لان الهواء السخن ممكن يضعف من الموتور نفسه. وفي ناس طبعا بتلغيها، ساعات بتعمل كوبري الحته دي، يعني الخرطومين دول بتقفلهم على بعض فيعملوا كوبري وما يعديش جوه البوابه. فطبعا بالتالي يبدا يدخل هواء ساقع على الموتور، وده طبعا شيء كويس وعليها جدال برضه. يعني ناس تقول لا دي كويسه، وناس تقول لا مش كويسه ما تعملوهاش، وفي ناس اللي بتقول لا دي كويسه جدا. فيبقى كده عرفنا الموضوع بتاع الجزئيه ديت، وعرفنا ان دوره التبريد في حاجات بتسخنها، برضو في حاجه تانية بتسخنها هنتكلم عليها. في حاجات بتسخنها وحاجات بتبردها، مش كله يعني دوره التبريد مش عشان تبرد السائل بس. طيب عندنا ايه تاني في دورة التبريد؟ عندنا شيء مهم جدا ومختفي جوه دورة التبريد، ده بقى شيء خفي يعني جواها مش باين. ايه الشيء دوت؟ حاجة اسمها ترموستات الكوع او سيرموستات الكوع. سيرموستات الكوع دوت بيبقى جهاز كده، هجيب لكم برضو الصورة بتاعته لو عرفت ان اجيب لكم الصورة في الجزئية دي. ترموستات الكوع دوت بيبقى جهاز حاجة كده بسوستة، لما درجة الحرارة بتبقى مظبوطة بقى حسب ما تشتريها. يعني انت بتشتريها العربية مصممة بتاعتك على 80 على 90 على 70، بتختار انت التصميم بتاع عربيتك او زي ما الشركة المصنعة نصحت بيه، وتبدأ ان انت تشتريه. ده بيبقى جوه الدورة نفسها مستخبي جوه. اول طبعا ما درجة الحرارة بتزيد بيبدأ يفتح يعدي السائل على الرادياتير. ما زادتش درجة الحرارة بيبدأ ان هو يفضل مقفول، فهو بيبقى مستخبي في جزئية جوه مجموعة الخراطيم دي، بحيث ان هو لما درجة الحرارة توصل ل 90 مثلا يبدأ يفتح، درجة الحرارة توصل ل 80 يبدأ يفتح، حسب ما انت جايبه. ده برضو جزء من اجزاء دورة التبريد. برضو عندنا جزء مهم جدا من ضمن الدورة ديت، عندنا زي ما انتم شايفين حاجة اسمها ترمبة المية. ترمبة المية ديت بتبقى طبعا هي اللي مسؤولة عن تقليب المية جوه كل دوت. لان طبعا لو انت صبيت السائل ده جوه الدورة بتاعة التبريد، او صبيت المية دي واتيفر بقى، سائل او مية او واتيفر اللي انت مثلا بتحط سائل
التبريد الاخضر او الاحمر، او بتحط ميه تكييف whatever اللي انت بتحطه، لو مفيش حاجه تخليه يلف هيفضل واقف في مكانه ومش هيتحرك. فدي بقى برضو هحاول اجيب لكم صورتها في الجزئيه دي. ده بيبقى حاجه زي الترومبه طبعا متركبه على طنبوره الكرنك، وطنبوره الكرنك اللي هي بتحرك البساتم بتبقى راكبه بسير زي ما انتم شايفين، في سير اهو موصلها بطنبوره الكرنك. بيبدا ان هو كل ما تلف العربيه تبدا تلف ده ترمبه الميه، وتبدا ان هي تعدي جوه الدوره برضو كلها. وطبعا ترمبه الميه لو صدت او فيها مشكله بتعمل مشاكل كبيره، وبتبقى برضو مستخبيه، بيبقى طالع بس الترس ده منها. طيب عندنا ايه في حاجه زي ما انتم شايفين اهي، دي شبه الرادياتير. بصوا هتلاقي تصميمها قريب جدا من الرادياتير، هي عباره هي كمان رادياتير يعني، بس هي رادياتير صغير. ده الرادياتير الصغير ده بصوا هتلاقوه نفس الحكايه برضو، نفس الموضوع، مواسير، والمواسير فيها شرايح بيعدي عليها الهواء، بتبدا ان هي تبرد او تسخن. طب ده ايه الجزء ده؟ الجزء ده بيبقى اسمه سخن التكييف، وانا كنت عامل له حلقه قبل الحلقه دي على طول ان شاء الله هتلاقيها. هحاول اطلع لكم برضو صوره عن الحلقه اللي عملتها. ده بيبقى جوه التابلو بتاعك، بيبقى قدامك على طول وانت في العربيه، وراه بيبقى فيه مروحه. في حاله ان انت طبعا زي ما انتم شايفين برضو الدوره كلها بتخش جواه، يعني في خارج اهو، خارج وفي داخل، بتخش جواه الميه السخنه او السائل السخن، يبدا يخش جواه ويطلع تاني من الناحيه التانيه. بيبقى وراه مروحه، لو انت في الشتاء حسيت ان انت بردان بتبدا ان انت تشغل مروحه التكييف، بيعدي عليها بيعدي الهواء على السربنتينه، دي اسمها سربنتينه السخن، بتبقى جوه التابلو بتاعك. بيعدي عليها طبعا يطلع لك هواء سخن، يعني هي تعتبر من منظومه التكييف دي المسؤوله عن الجزء السخن في التكييف، بحيث ان هي تدفي لك الكابينه بتاعه القياده. في ناس برضو بتلغيها، بتعمل نفس الموضوع، بتقفل الموضوع دوت، وانا كنت عامل حلقه عن الحكايه دي. في ناس بتقول لا دي كويسه جدا، في ناس بتقول لا دي وحشه جدا وما تعملوهاش، في ناس بتقول لا دي حلوه جدا. انا شخصيا جربت والموضوع ما نجحش معايا، لانها كانت شايله كميه ميه كبيره قوي. لكن في ناس بتقول لا احنا جربناها والدنيا تمام معاها. وزي ما انتم شايفين برضو طالع منها فايز او خرطوم البخار، يعني برضو في العلب بتاعتها اهي، العلبتين بتوعها على الجناب، لو في بخار زياده بيبدا يطلع البخار دوت ويتكثف جوه القربة، ويبدأ يرجع تاني للدورة بتاعة التبريد. طيب انا دلوقتي يا عم عايز انزل مية التبريد ديت، وعايز ان انا احط بقى مية جديدة. يعني هشوف الاول طبعا الشركة المصنعة بتنصحني بايه، اذا كان بمية خضراء او بمية حمراء او واتيفر، او انت العربية قديمة معاك ومش فارقة معاك بقى تحط لها مية من الحنفية، تحط لها مية تكييف واتيفر. في الدورة المغلقة طبعا زي ما انتم شايفين في الجزئية دي، هحاول احط لكم برضو صورة ليها. زي ما قلنا العصفورة دي بتفكها بتبدأ تنزل كل المية، لانها تعتبر اخفض نقطة في دورة التبريد، مع ان في ناس بتقول لا بيبقى مستخبي لتر او لترين جوه المنظومة. برضو في ناس بتحط بلاور جوه القربة بحيث ان هو يخلي كل المية تنزل. المهم يعني اللي احنا كلنا بنعمله بنفك دوت العصفورة دي، نبدأ ننزل المية، وبعد كده بنبدأ ان احنا من القربة نزود واحدة واحدة، ما تدرقش المية كلها. انت طبعا بتبقى عارف عربيتك بتاخد حوالي 5 لتر 6 لتر 7 لتر واتيفر بقى، كل عربية بيبقى ليها سعة معينة. بتبدأ ان انت تزود مية من هنا من القربة، تبدأ تزود مية واحدة واحدة لحد ما تاخد الدورة نسبة المية بتاعتك او نسبة السائل بتاعتك. بعد كده بتبدأ ان انت تدور العربية وتبدأ تزود تاني. طبعا كل ما الموتور يلف هيبدأ ترمبة المية تسحب المية وتدخلها جوه الدورة وتطلع الهواء. تفضل فاتح طبعا الغطا بتاع التبريد او سوري بتاع الغطا بتاع القربة، بحيث ان انت تملى كلها، يعني تتملي كلها مية وتطلع شوية فقاقيع كده. بعد كده بتبدأ ان انت تقفلها وتبدا تروح مشوار بالعربيه او تمشي شويه بالعربيه، مش مشوار كبير يعني، بحيث ان انت تشوف الدوره هتاخد ايه وتراجع. تفضل اول يوم تراجع عليها مره مرتين، وحتى تاني يوم تبدا تراجع لحد ما تضمن ان كل الهواء اللي جوه الدوره طلع وبقت الدوره تمام ما فيهاش هواء، لان اي هواء هيأثر طبعا بالسلب على كل اللي احنا شايفينه ده، وهيعمل مشاكل كتيره جدا. ما تنسوناش بقى باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.